عنا 4 بطاقات للمدينة المائية، وعنا 4 بطاقات. لماذا كمان عشان يخليك ترجع. خصم هدول او مشان يرجعوا يجيبوك مرة ثانية. هلا هن بياخذوا على الشخص 80 درهم على الولد الواحد، الصغير والكبير نفس الشيء. فانتوا خبوهم هدول، حطوهم عندكم بالغرفة. يلا كل واحد يكون مسؤول عن وينهم؟ وينهم؟ لحظة، لا هدول انت مسؤول عنهم. امسك هدول 3 بس. ليش؟ لا 4. 4 هدول انت. هدول لازم يضلوا. هدول وينهم هدول هيك؟ وينهم؟ فوق فوق حطيتهم. وهدول احمد مسؤول عنه. تفضل خليني اشوفهم قد المسؤولية ولا لا. خلينا نبلشها من هون، من هدول الشغلات البسيطة. ضاعت وحدة، يعني مانك قد المسؤولية، وأنت أيضا كذلك يا عزيزي. ماشي؟ لأشوفكم قد المسؤولية ولا لا. يلا. بس هدول الكروت لازم يضلوا كمان بالسيارة، حتى كروت الألعاب. ما فهمتي علي. فهمت عليك. خليهم يحملوا مسؤولية، ببلشوا بشغلات صغيرة من شان. أنا فهمت. أيوة. يلا حبيباتي يلا. كش ليش طالعين ببوطكم؟ ليش؟ امبارح طلعت السلخة من أبوها. ما بقى تجيبي لهم، شايفة؟ ما بقى في محلات. حبيبي.